عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن. جيت عند بنت خالتي لقيتها دايرة البلبوله. ها انتم البريمه، انا ما عجبتني على البريمه. ها انتم تبارك الله، ها انتم احبابي شوفوا الكسكاس، ها انتم الكوكوط قتلتني عا بالضحك. شوفوا البرمة داكشي ديال عادل امام. شوفوا تبارك الله، بقيت كنضحك انا على البرمة والكسكاس. هاد البرمة جايباها معاها من برا. ها انتم احبابي، قلت والله تنصور هاد اللقطات. ها انتم احبابي، ها انتم احبابي المريقه ديالنا، الكوكوطه ديال مصر تبارك الله. ها هي جات مريقه معلكه، بنت خالتي راه عدات هي مع الطياب، داكشي top. ها انتم شوفوا طيبت المريقه والبلبوله راها كتفور، وانتم معانا. انتم احبابي البلبوله ديالنا كتفور، ها هي في البريمه ديال مصر. تحية للشعب المصري خوتنا، ها هما عندهم هاد البريمه الشكيل ديالها تبارك الله كتهز وكلشي، واخا كتبان صغيرة كتهز تبارك الله. ملي جيت والله الا بقيت نضحك، قلت لها والو خليني نصورها. ها انتم احبابي برد هذا درنا البلبوله. انتم هي كتصيف فيها. انتم احبابي البلبوله ديالنا هي كتسقيها بنت خالتي تبارك الله، جات معلكه طابت بحال الزبدة، دارت فيها الحمر راس خضيره، يا سلام. انتم احبابي انتم احبابي تبارك الله، ها هي كاتها والخضيره القرعة، يا سلام. مع هاد البرد ما نقولش لكم قصريه ديال تبراد القلب. ها انتم ما شهيناكم احبابي. جيت عند بنت خالتي قلت والو والله حتى نشارك معاكم هاد الفيديو. ها انتم والمهم احبابي غنقول لكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم.